شو اسمك؟ المجند أسد إسماعيل، بخدم بالجيش العربي السوري. وين بتخدم يا أسد؟ طرطوس، فوق 53 قوات خاصة. الهوية معك؟ هاي هويتي. مين قائد الفوج تبعكم؟ العميد زهير سليمان. طيب شو طلبوا منكم؟ مهمة. نطلع اطلع مهمة على بنياس، على منطقة اسمها بيضة. شو قالوا لكم؟ قالوا لنا في مندسين من برا عم عم يقوسوا وعم يخربوا. رحنا لهنيك نهار الجمعة، ما في غير عالم طالع من الجامع من المسجد. قوسوا عالم طالع من الجامع؟ وأعطونا أمر قواس عالم طلع من الجامع. مين اللي كان حدك عم يقوس على الناس؟ أنا مستلم رشاش بكيسية 1500 مضاد طيران، وأمي قوس على الشعب ما قوست. مين اللي قوس؟ معي واحد اسمه مطوع سمر القاضي. شو رتبته مطوع، شو مساعد؟ رقيب أول. رقيب أول، شو اسمه؟ سمر القاضي. سمر القاضي. قوس على الناس. قوس على الناس، على الشعب. طيب يعطيك العافية. الله يعافيك.